بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل علينا ما شاء الله. آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم. ما شاء الله. سبحان الله. وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وإسحاق ويعقوب والأسباط قولوا آمنا سبحان الله. ما شاء الله. قل أحسنت يا شيخ، أحسنت يا جميل، بارك الله، بارك الله فيك.
أحسنت يا جميل. بارك الله فيك الله زودك الله اللهم زدك وزدك. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم أحسنت أحسنت. بارك الله فيك. أحسنت يا جميل أحسنت. الله الله الله. ما شاء الله. أحسنت يا جميل. حياك الله.
ما شاء الله. الله أكبر. والله لا يهدي القوم الظالمين. كيف ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله بارك الله فيك. أحسنت يا جميل أحسنت يا جميل. ما شاء الله إن شاء الله العظيم. والله لا يهدي القوم الظالمين. Back again. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. ما شاء الله. اللهم صل على
Masya Allah. Hayyakallah, hayyakallah. Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Ahsanta ya Jamil. Insyaallah, insyaallah. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم